السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده ان شاء الله هنعمل القميص الحلو الجميل ده من جلابية قديمة، جلابية فسفس قديمة. هنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لو عجبك الفيديو متنسيش تعملي لايك وشير واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس يوصلك مني كل جديد. نبدأ. اولا دي جلابية قديمة، بص مقطوعة من تحت الباط زي من عند الكم، ومقطوعة من عند الزراير من عند الصدر. هنستفيد بيها، وبدل ما هتترمى هتتعمل قميص صيفي كده تقعدي بيه في البيت حلو جميل. اول حاجة هنطبق الجلابية كده على بعضيها على 2، يعني تبقى 4 ارباع، وهنشيل الحتة البايظة كده، شلناها كلها. وهنطلع من الحتة اللي طلعت دي حتتين حمالات والكرانيش اللي على الحمالة، ودي زي ما وريتك كده اهوت هتتكشكش بالشكل ده. نبدأ الأول بالحمالات. الكم عليه بيه ستان، فاحنا هنستفيد بيه، مش هنرميه، هنخلي الستان ده يبقى هو بتاع الكرانيش بتاعت الكم او الحمالة. ناخد الجنب ده والجنب ده ناخده قده كده بالظبط، وهنقصهم هما الاتنين كده، يبقى معانا الكرانيش اللي هنحطوها على الحمالات بتاعت القميص. من ناحية هنشتغل عليها، ومن الناحية التانية بدل ما تتنيها هيبقى عليها بيه ستان. هنقصها كده حتة كده بالورب كده اهوت على طول، على مفيش. دي اللي هتبقى من جنب الحمالات، من قدام خالص ومن ورا خالص. هنوريلك دلوقتي في الشغل. كمان هنقص كمان حتتين بتاعت الحمالة دي الكرانيش، وهنقص حتتين للحمالات. هو قميص يعني بسيط جدا وسهل جدا. دي حمالة، هناخد واحدة تانية نعملها برضو حمالة تانية. هناخد نفس المقاس وهنقصها على طول. ادي دول الحمالتين، طبعا هقصرهم شوية. هنجيب بقى باقي الجزء بتاع القميص، هناخد حتة صغيرة بتاع 3-4 سنتي عشان اعملها بيه للقميص كله من فوق. خدت حتة تقريبا 3 سنتي، هركنها برضو على جنب كده. تفضل لي حردة الباق كده. بعد ما قصيت حردة الباط هنعمل الكشكشة. هتوسعي المكنة على اكبر حاجة، ونثبت من جنب وجنب التاني، نشد منه الفتلتين زي ما انت شايفة كده اهوت. وهنعمل الكشكشة على قد بعضيها كلها، على قد بعض، مش حتة فيها كشكشة كتير وحتة فيها كشكشة بسيطة. وهنعمل قدام وورا نفس الشيء. طبعا الكشكشة دي هتقسيها عندك على قد الصدر عندك. عملتها وهنعمل ورا، بوريكم ورا كمان. وبعد كده هعملها بالبيه كده. عملتها بالبيه تحت الباط والصدر وفوق وورا، قدام وورا عفوا. كده هنظبط بقى ايه، هنظبط الحمالات اللي انا هعملها. هي حمالات عريضة وفيها كشكشة. دي هنكشكش من الناحية دي
ودي الحمالات العريضة. هنمشي خطوة خطوة واوريكي احنا عملنا ايه او هنعمل ايه. كده اهو كشكشت الحتة بتاعت كشكشة، ودي الحمالة تبقى بالشكل ده. هنحطها جوه الحمالة عشان خاطر تبقى خياطة نظيفة. هنعمل الاتنين نفس الشيء. ادي دلوقتي اهو عملتها بس كده، اللي هنحط الوش على الوش ونخيطها وبعدين اتني عليها الحمالة بالشكل ده. هتبقى بالشكل الجميل ده نضيفة مفيهاش اي حاجة باينة. كده عملت الاتنين. وهنركبهم في القميص. هركبهم فين دلوقتي؟ اوريكي هركبهم ازاي. بالشكل ده والشكل ده. خدتيهم على المكنه وهنقصرهم شويه عشان دول كده الايدين طويله شويه، فانا هدخلها جوه القميص شويه. كده خيطتهم بالشكل ده. طلعت حاجه حلوه خالص تقضي بيها باقي الصيف. كده خلصنا الفيديو بتاعنا. شكرا على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.